بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اخواتي حبايبي، يسعد صباحكم يا رب، صباح الفل، صباح السعادة عليكم. كل سنة وانتم طيبين، عيد سعيد عليكم يا رب، اللهم امين. كنت فين يا مروة؟ كنت عند اختي، كان في حاجات ليها عند امي كنت نوديها لها. فكنت باجي ابص من مد السكة، كنا المغرب. والبيت اللي هناك ده بتاع اختي، فكنت يعني موديه لها حاجات وكده. كنت من مد باجي عشان نجيب عيالي ونلحق نلحق نروح لهون، يعني هم بعيد عن امي شويه، في قريه جنب امي. فروحت بقى. عايزه نقول لكم الروتين الحلو ده، نتمنى ان شاء الله يعجبكم، نتمنى تدعمونا باللايك الكومنت الحلو عشان نستمر ونكمل، ويعني اللي هو كل يوم ننزل لكم فيديو باذن الله. كده زي ما انتم شايفين كده عند امي دي الصاله، ده الركنة. تمام. هنشيل بقى، هنسيج، هننضف لها غسيل، يعني جلبت الشقة كلها. هي طبعا امي ايديها فيها على طول، واخواتي برضو ما بيقولها، بس اللي هو انا قاعده اعوذ بالله من كلمه انا، وما بنحبش بصراحه زيطه جنبي. يعني قلت طبعا العيد واللي داخل واللي طالع، فقلت نديها وش نظافه كده. وطبعا معاذ على طول مع امي، ربنا يحفظ الاهل يا رب. فتلاقوه بقى اللي هو بيساعد، ان كل ما نعمل حاجه اللي جه ورايا، نعمل حاجه اللي جه ورايا على طول. فربنا يخلي الاهل ويخلي لكم اولادكم يا رب، اللهم امين. شلت بقى الركنه ديت، هنسيك تحتيها، هننضفها بس الاول كده. عايزه نقول لكم قد ايه راحه نفسيه وانا في بيت امي، قد ايه راحه نفسيه وكده وانا عند اهلي. الحمد لله يا رب، بنقول يا رب ديمها نعمه عليا. ايوه انا مش قاعده كتير، يمكن نمشي بكره ولا بعده بالكتير، عشان طبعا ملك شبطانه. بصوا ملك بتحب ابوها خالص، فشبطانه ماما تعالى روح قصيت عشان بابا، يا ماما بابا. فعايزه نقول لكم اللي هو عياط، اللي هو مخلياني ان انا مش عارفه اعوذ بالله من كلمه انا نقعد ولا نروح. طبعا اخواتي يعني زعلانين ان انا هنمشي، بصوا عايزين نقعد على طول، مش عايزين نسافر دلوقتي. وانا كنت متفقه اعوذ بالله من كلمه انا، متفقه معاهم في قصوت ان انا نقعد فتره. فياسين هيقعد مع ست فتره، بس ملك اللي عايزانا نروح يعني ان شاء الله بكره ولا بعده. فعايزه نقول لكم والله انا مش عايزه اروح خالص دلوقتي، يعني فرصه ليا في الصيف، حتى 10 ايام. يعني طبعا لسه جايه قبل، يعني جايه يوم الوقفه. فقلت خلاص بقى عشان خاطر بنتي، انا بصراحه ما بحبش نزعلهم خالص. وبعدين ملك اللي هو النوع الحنينه جدا، يا ماما تعال روح عشان بابا، فماسكه فيه خالص وتتصل كل شويه، فقلبي وجعني فعلا. اللي هو مش عايزه احرمها برضو، مش عايزاها ان هي تزعل. ايوه بتلعب معايا خالتها بكل حاجه، بس لا متعلقه بابو ياسين جامد. فقلت خلاص يعني ان شاء الله كده الامر لله، بقى نسافر بكره ولا بعده باذن الله رب العالمين. زي ما انتوا شايفين بقى معاذ ورايا في كل حته، نلاقي هنا طب اقعد ونشيل حاجه من ايديه. هو متعاون فرحان وعاملها ان هي لعبه، ومتعاون بقى في البيت. والله من اسعد ايام حياتي طبعا، ان هو بنبقى في بيتنا. طبعا احنا ده الشقه ديت، احنا كان عندنا بيت في الاول، بس امي نقلت عشان تبقى قريبه من اخويا، يعني هو حاليا مسافر. فالشقق جنب بعضها، يعني في اختي في الدور الرابع، وده في الدور الثاني عند امي، ومحمد اخويا في العماره اللي جنبهم، فهم جنب بعض. لكن احنا في الاساس كان لينا بيت، بس كان في قريه. فالحمد لله رب العالمين. ورحت بقى زرت ابويا، ربنا يرحمه ويرحم موتانا وموتى المسلمين يا رب. وامي ربنا يخليها لي من ساعه ما جيت. عايزه نقول لكم يعني اكلي على طول، بتعمل لي كل حاجه، مش راضيه تخليني مد ايدي في حاجه. أنا لولا قلت لها هنصور روتين ما كانتش راضيه تخليني مد ايدي في اي حاجه. انا اسفه جدا على الدوشه، اسفه جدا على الدوشه، لانها قاعده في البلكونه. عايزه نقول لكم اخواتي بره زيطه بقى، مش عارفه نسجل الفيديو خالص، فقلت نطلع في البلكونه. طلعت البلكونه لقيت تكاتك وحاجات كده، فده بقى معلش سامحوني الصوت النبادي. زي ما انتم شايفين بقى معاذ عمال يشيل عمال يحط، بس مسكت بقى الارضيه. عايزه نقول لكم بكلور، هي حلوه وكل حاجه، بس هو اللي امي مش مصرمكين، لا هم عاملينها البلاط اللي هو بتاع الحكومه، اللي هي الشقق ديت بلاطها اللي هو العادي بتاع الحكومه. فاقل حاجه بتلاقيه نظف، يعني اللي هو غسلاه بكلور. اريال برضو، فجايبين برضو اختي الكبيره جايبه لها معطر بتخليه عندها على طول. فربنا يسعدهم في بيوتهم يا رب، ويسعدكم في بيوتكم جميعا يا رب. والله اختي الكبيره ربنا يخلي لها اولادها يا رب.
كل حاجة جايباها لأمي يعني. ما شاء الله يعني جايبة لها حاجات كتير كده في البيت فرشها لها والكلام ده. وبرضو كل ما يبقى واحدة كده يعني بيساعدوا بعض بصراحة. اللي ربنا برضو قدرنا عليه جبته برضو لأمي، بس هو لبس ليها يعني وحاجات من دي. فالأم والله الأم والأب دول ما يتعوضوش، ده الكنز اللي عايشين بالبركة بتاعتهم فعلا. دعوة أمي كده اللي بنسمعها كل يوم هي اللي مجوية قلبي، مخلية إن أنا قادرة نقف، إن أنا قادرة مثلا غربة والكلام ده، وإن أنا متحملها. الحمد لله ربنا رزقني بزوج، ربنا يديله من السماء للأرض يا رب، ويخلي لكم أزواجكم جميعا ويسعدكم في بيتكم يا رب. فما بنيجي بقى هنا اللي هو ايه اسم من سن بعض احنا واخواتي، او اعوذ بالله من كلمتين، انا واخواتي يعني نفرق كل واحده عن التانية سنه او سنه ونص كده. فتلاقي الحمد لله رب العالمين شلت بقى السجاده، طبعا دي شالتها خالص. بتفرش بقى امي حصر، يعني الحصر العاديه بتاعتنا دي، عشان برضو العيال داخله وطالعه والكلام ده، فبتبقى ايه خفيفه. والجو اصلا هنا حلو خالص. عايزه نقول لكم اللهم بارك يا رب، الجو في وجه بحر، اخواتي اللي من وجه بحر عارفين الكلام ده. عايزه نقول لكم الجو زي العسل، يختلف عن الصعيد. احنا عندنا هناك حر، يعني عايزه نقول لكم حر موت كده. شلت بقى الكراسي دي بتاعت السفره، وهناخد بقى كل ده بالكلور. كنت عايزه نغسل لها الحيطان وكده، بس هم لقيتهم غاسلينها يعني، عشان هي متبيضه زيت، فلما بتتغسل بتبقى زي العسل. مسكت بقى ايه الكراسي ديت، هنحطها على جنب عقبال بقى ما نتساج ونخلص. هو مدخل العمارة واسع يعني، في من تحت في العمارة يعني عاملين كده زي قاعدة، وفي فرن عاملينه، متعاونين كلك مع بعض في العمارة، فرن عاملينه في الدور الأرضي اللي تحت، ومركبين له غاز طبيعي، وبيدفعوا كلك بيشتركوا وبيدفعوا في الفرن، يعني هم كلك لمين من بعض وجايبينه، والعمارة فيها غاز طبيعي، فما بيجي يعني كلك برضو بيدفعوا مع بعض في اللي هو الفرن اللي عاملينه ده. اللي عايزه تخبز، اللي عايزه تدس رز، يعني بصراحه الناس زي العسل. ربنا يسعدهم كلك في بيتكم، في بيوتهم، ويسعدكم جميعا يا رب، اللهم امين. سامحوني كنت متلخبطه شويه، بس اللي هو ايه عايزه الفيديو ان شاء الله كده باذن الله يعجبكم، وعايزه الفيديو الصوت ما يخشش فيه حاجه تزعجكم او كده يعني. كنست بقى الصلاه، وبعد كده هنديها وش بقى نظافه بكلور. اهم حاجه تكوني انت راضيه في اللي بتعمليه، مش حكاية شقة ولا حكاية أمك ولا حكاية أختك. أهم حاجة تكون راضية عن نفسك، وعارفة أنت بتعملي إيه لوجه الله الكريم، عارفة أنت بتتعاملي إزاي هنا، عارفة بتتعاملي إزاي هنا. ما تزعليش حد منك مهما تكون حياتك، ومهما تكون اتضررتي في حياتك، اوعي تزعلي حد منك. اعملي كل حاجة لوجه الله. يعني فيها الناس ضرتني في بلد جوزي وقرايب جوزي، بس والله الحمد لله ربنا سبحانه وتعالى عوضني، ونقول يا رب لك الحمد ولك الشكر يا رب. فلما بنيجي عند امي عايزه نقول لكم بنحس فعلا كده الام حنانها ما بيبقاش زي اي حد خالص حقيقي. تخاف عليك من الهوا الطاير، تاخدك في حضنها، الدعوه ليك ولعيالك، وتبقى عايزه تحاجي عليك. الام دي اعظم، عايزه نقول لكم اعظم حاجه من عند ربنا سبحانه وتعالى. بتبقى ليها طاقه ان هي تشتغل وتروح وتيجي، حتى لو هي تعبانه وهتيجي على حساب نفسها. فانت دايما برضو خليكي كده مع اولادك، عشان لما العمر يجري بيكي خليكي الحنيه ازرعيها فيهم، الحنيه اللي فيكي ازرعيها في اولادك انت وجوزك. حنيتك اللي انت واخداها وقولي وقعدي مع جوزك وقولي له كده، قولي عيالي انا عايزاهم يطلعوا القلب الرحيم، عشان لما في الكبر يعنوكم بالقلب الرحيم اللي انت هتزرعي فيه. في البيت برضو عاوني عيالك، خلوهم يعاونوكي عشان تبقي انت نفسيا مرتاحه ومتزنه. فكل ده بيشرح القلب، وكل ده بيبقى نفسية حلوة خالص. اللهم بارك يا رب. هنا بقى خلصت، ابتديت بقى ننشف. يعني بصراحة أنا بنحب أعوذ بالله من كلمتين، ننشف بالخيش كده أحسن من المساحة أحسن. بصوا بتنظف معايا. كنت بناخد بقى معاذ نقول له سيب يا معاذ، هو مصمم إن هو يساعدني مش عارفة ليه، كل ما نحوش عن حاجة نلاقيه ماسك في حاجة تانية. يا حبيبي اقعد على جنب، طب خلاص خد يا خالتي، والنبي يا خالتي خلينا نعمل معاك. قلت له طب خلاص امسك المكنسه ديت، هو بقى عايز احط ايده في كل حاجه اللي في فرار الشقه كلها. فمنسهيه بقى بحاجات، اللي هو طب امسك المسطحه، طب امسك المكنسه، واعمل لي حاجات كده عشان صغير مش عايزه نزعله يعني كده. عايزاه برضو ان هو يعني ايه، هو عايز يتعاون، بس انا خايفه عليه برضو لان لسه نونو كده صغير. هو عاملها زي لعبه وبتحب تعاون يعني. بس فبجيت بقى نلم بقى الماء زي ما انتم شايفين كده بالخيشه. يعني النظافه بتدي تحفه، بتخلي المكان كده
تدعكي وتلميها كده بالخشة. بص بتدي، عايزه نقول لكم احسن من المساحه بكتير، احسن. كمروه بتحب يعني على طول نساك بخيشه كده كرول، وبخيشه بقى على طول نلم هنا ونلم هنا. فتحب كده نقعد في مكان يبقى فيه راحه نفسيه كده، تحس اللهم بارك يا رب ايه اللي انت عاشه، ايه الجمال ده. تقعدي بقى كده وانت النظافه حواليك حلوه كده. في سواء بيتك سواء بيت اهلك سواء عند اي حد تروحي كده يبقى لك بصمه طبعا. فالحمد لله خلصت ودخلت بقى على يعني عايزه اقول لكم خدت لها الهدوم بالمره. معاذ جنب الواجب. قلت بقى قبل اخواتي ما يجوا، اللي عايزه تاكل محشي واللي عايزه تاكل سمك، فقلت بقى نلم الدنيا قبل ما تيجوا نشوف بقى امي ايه. نشوف هنعملوا اكل ايه. بس بقيت مبسوطه، يا رب يديها الف صحه والف عافيه يا رب، هي وامهاتكم امهات المسلمين يا رب اللهم امين. والوالدتها متوفيه ربنا يرحمها الرحمه الواسعه يا رب ويحسن اليهم جميعا يا رب اللهم امين. خلصت خدت بقى السفرة، كنت طبعا شايلة السجاد، وزي ما شفتوا ايه خدت الجنب الاولاني، وبعد كده ايه خدت الجنب التاني من هنا. فزي ما انتم شايفين البلاط بقى، بصوا هو بيجي فيه الكلور بيخليه حلو خالص. هو اصلا نوعيه البلاط ديت اللي هي بتاعت الحكومه او بتاعت المباني، فبتبقى هي نوعيتها بتبقى كده. بس حلو يعني الجو تراوح في وجه بحري، وبيطلع بقى حبة تراوح حلوين. فأجل حاجة بتنضفه يعني اللي هو تحط كلور بس فيه واريال أي حاجة تلاقي فيه ريحة حلوة، تلاقي فيه كده نظافة حلوة. خلصت بقى وظبطت الركنة، بس ايه شلنا السجاد. في حصر بيفرشوها عادي كده عشان ايه اللي داخل واللي طالع، انتوا عارفين بقى هلك العيال الصغيره اللي داخله واللي طالعه بعيالها والكلام ده، فبيبقوا بقى ايه اللي هو عايزين الحاجه الخفاف يلعبوا براحتهم وكده. بس خلصت بقى وفتحت المراوح. وغسلت حبه الهدوم عقبال مامي بقى ايه كانت هي نزلت سوقت لنا وجات. جالنا سمك، عملنا رز بطماطم، عملنا برضو بتنجان. فرشت بقى حته الحصيره الصغيره دي. عشان مش عارفه ترجي الحاجه برضو، امي شايله حاجات تحت السرير شايله حاجات في الجنب، فمش عارفه ترجي الحاجه، ففرشت دي اللي لقيتها موجوده قدامي فرشتها. بس كده خلصت دخلت بقى ايه على الغسيل. كانت ايمان اختي جات، ابنها بقى ابتدى ايه معاها محمد ربنا يخليه لها يا رب. قلت محمد معلش صورني عقبال ما نغسل يعني طبعا نشر وكده، فقلت عشان يطلع الفيديو مظبوط معاكم. معاذ في كل حته ورايا مسك لي المشابك. يا اخي لفف ورايا في كل حته، بيناولني مشابك، بيناولني حاجه عشان عايزني نقعد. وساعه ما يعرف ان احنا ماشيين يقعد يعيط لسته، يقول يا ست خلي خالتي قاعده معانا. نقول له خلاص يا معاذ مش ماشيه. فعلا كنت نفسي نقعد فتره طويله، عايزه نقول لكم الجو حلو خالص، بس المشكله ان ملك زعلانه يا ماما عايزه اروح عشان بابا. بصوا متعلقه بابو ياسين بطريقه غريبه الشكل. يعني كنت نفسي نقعد بصراحة 10 أيام 20 يوم. أنا بنيجي كل سنة ساعات بنقعد 20 يوم ساعات بنقعد شهر، بس النوبة دي متعلقة طريقة غريبة الشكل. فماشي عايزة نقول لكم إحساس غريب فعلا. فقلت إن شاء الله يعني كل مثلا النهاردة تعالي ماما نسافر، نقول لها بكرة طب تعالي ماما نسافر وتعيط. فقلت خلاص بقى اتكل على الله ماشي بعد بكرة وخلاص. مش عارفة حاسة ان قلبي واجعني. الجو ده جميل، العيشة هنا حلوة، العيشة البسيطة، الصعيد حلو وكل حاجة، بس حر هناك ولوحدي. فبنقول يا رب انت معايا يا رب عيني، فربنا يهون الغربة يا رب اللهم امين. لكل واحدة متغربة بعيد عن اهلها يا رب اللهم امين. نشرت بقى الملايات. زي ما انتم شايفين بقى كده الحاجات بتاع السير كلها لميتها، غسلت هنا وغسلت هنا، وكانت حاجة معاذ هدوم عيال منى اختي ربنا يعوض عليها يا رب اللهم امين، هي واللي زيها يا رب اللهم امين. بس وجيت بقى ايه كنا بقى خلصنا الحمد لله. فمنى قاعدة مع دعاء شوية، هما في العمارة زي ما قلت لكم، اخويا في العمارة التانية وهم واخدين شقتين في العمارة هنا، تقعد مع دعاء شوية تقعد مع امي شوية. فربنا يعوض على كل واحدة يا رب اللهم امين. بس خلصت بقى هدوم عيال منى، كان هدوم معاذ ومحمد، وكانت حاجة مرفت اختي برضو حاجة عيالها كانت عند امي مطرح ما كانوا بيروحوا بيجوا، غسلت لها كله لميت كله غسلته لها. بقيت فرحانة اخواتي ربنا يخليهم لبعض يا رب. فالحمد لله. انت برضو لما تروح عند امك بصي لم اخواتك كده جمعيهم، طبعا ربنا ما يقطع صوت ابوك وامك من البيت ابدا يا رب. فطبعا الاب والام يعني كنز، خليكي دايما
عينك عليهم، خليكي دايما بعد ربنا سبحانه وتعالى.